اخوان ديالي، السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. خليونا واحد like ونبداو على بركة الله. اولا بعدا مبروك علينا هذا الفوز هذا على منتخب هايتي. الخوت على ماتش، قسما بالله الا راه انا عرقت، انا كنت لاعب ماشي هما. وتا الخوت والله الا خرج فيها العجب، خرج فيها داك الشيء اللي ما كنا كنتسناو منه وبزاف. وكي جاكم الماتش الخوت صراحة بعد التغييرات اللي دارهم وهبي، واش بان الخلل ولا لا؟ وغادي نهضروا على ابراهيم دياز. ابراهيم دياز صراحة هذا اللاعب خاصو يجمع معنا راسو بزاف والله العظيم. ابراهيم دياز راك ناقص. الهدف الثاني الخوت، واش شفتوا الهدف الثاني ديال هايتي؟ ابراهيم دياز ما فهمتش انا، الكره كانت حداه ما بغاش يتبعها، ما بغى يدير حتى شي ردة فعل، ما دارهاش، تتماركا علينا الهدف الثاني. والحمد لله بعدا استطعنا اننا نرجعوا في المباراة وانتصرنا. المهم مبروك علينا. المهم غادي ندوزو حنا الثانيين في المجموعة من بعد البرازيل اللي انتصرت كذلك على اسكتلندا. دابا نمشيو نشوفوا الاخوان بعض les vidéos. ما تستريسيو ما تعصبوا ما والو، كاين بزاف des changements في التشكيله، باقي كاين الرباح. عقل على الهضرة اللي كنقول، باقي كاين الرباح. هايتي محلولين. والسي ابراهيم الله يرحم لك الوالدين، السي ابراهيم لما فيق معنا الله يسهل عليك السي ابراهيم. واش كل ماتش غنخرجوا ندويو، الله يرحم لك الوالدين، زكي معنا ودير عقلك اصاحبي، ديرها واحد 50% ديال داكشي اللي كدير في مدريد، الله يرحم لك الوالدين. وان شاء الله كاين الربح، والله جا كاين الربح بالحلوف. عقل على الهضرة اللي كنقول لك. والحمد لله بعد اننا ربحنا. والله الخوت انا بعد الا عصبني هذاك ابراهيم دياز في الماتش اللي فات وفي هذا الماتش كذلك، ما عرفتش علاش كيدير هكا، واش كيدير معنا هكا بالعاني، واش ما بغى يلعب. انا كيبان لي من الافضل اننا نبقاو نحطوا ابراهيم دياز في الاحتياط ويلعب جاسم، هذا الشيء اللي كيبان لي الخوت. ماتش هذا مع هاد هايتي هاد كيماركيو علينا، كيفرحوا شي ناس كنماركيو، كيماركيو عاوتاني كيفرحوا شي ناس كنماركيو عاوتاني. ولكن راه كاينين اخطاء دفاعية كبيره. المنتخب المغربي لاعب مزيان، شفنا حكيمي والخنوس لاعبين في الاطراف مزيان، شفنا شحال ديال الاغلاط ديال دياز، ما فهمتش، كيبغي يشد كره بزاف، كيبغي يراوغ، ما كيراوغ، ما كيدير والو، ما كيمرر، كيضيع فرص، ما عرفتش شنو واقع لدياز. ولكن كاينين اخطاء دفاعية لحد الان. هذا يلا الشوط الاول، مازال غادي نشوفو وغادي نرجعو عاوتاني. قلنا نتوما شنو بان لكم في التعاليق، ونتلاقاو مورا الماتش. انا من خلال داكشي اللي بان ليا الخوت صراحة ديوب عنده الرسمية في المنتخب المغربي. فاش ما كاين ديوب شفنا خلل كبير في الدفاع، اهداف كتماركا ساهله بحال الهدف الاول، مشكل ديال الدفاع. كذلك الخوت اللي كان لاعب الثروة صلاح الدين صراحة الهدف الاول منه كيخلي اللعابه كيسلتوا ليه، ما عرفتش انا علاش. المهم صلاح الدين كان كيقدم مستوى احسن من هذا اللي قدمه اليوم، ما عرفتش الخوت انا اليوم كان شي مشكل في المنتخب بزاف. في ال mi-temps الاولى كان مشكل كبير عندنا. اشوفوا انا والله الا عجبني الحال وفرحان، وتفائلوا خيرا. ماتش واعر والله، تا ماتش محلول، فيه الكره فيه المتعة. شوف هايتي ما خليناش تفرح، كيماركيو بيت يلاه كيحتفلوا كيلقاو التعادل. والله الا مع ماركاو الثاني عاوتاني الجمهور ديالهم مازال كيغوت وما يلقاو التعادل. دخلنا ال vestiaire الحمد لله بتعادل، ندخلوا نشربوا شوية ديال المياه بنانه، نسمعوا للمدرب، رجعوا ان شاء الله deuxième mi-temps الجحفاله بضبابه وقفاز. والله الا deuxième mi-temps غنديروا لهم الجحفاله وجمعوا طوي. عندنا منتخب تبارك الله عليه. ابراهيم دياز المهمة الله يشدك في والديك اخويا وصحيحتك، توقد معنا اخويا ابراهيم ورزق ما في الدياز ورزق ما في الشبكة، رزق ما اخويا ابراهيم. والله عندنا منتخب والله الا الكره اليوم قسما بالله الا شفت اليوم منتخب مختلف، واحد المتعة واحد الكره تبارك الله، كره كبيرة. الله يحفظ دوك الدراري، الله يحفظ داك المنتخب ديالنا. او العديان اش غنقول لكم، موتوا بسمكم، موتوا بسمكم. شي المنتخب تبارك الله البيوت عباد الله داخلين. المهم الخوت انا الانتقاد ديالي بزاف في هذا الماتش هذا غادي يكون لدياز، لانه ما حاضرش معنا نهائيا. دياز ما عرفت واش عنده مشكل، واش ما باغيش يلعب. المهم كاينه شي حاجة ماشي هي هذيك. داخل الماتش السيد محلول، انا ما فهمتش والله ما فهمتش شنو كاين الخوت. ما بغيناش نكونوا قاسيين عاوتاني على دياز، ولكن هذا الشيء اللي شفنا منه ما قدم حتى شي حاجة في هذه المباراة. خوتي شعلت télé غلطه، نلقى المغرب خاسرين من تحت لتحت، خاسرين بلا ما يديروا الحاجة زعما من فوق. اول مرة نشعل ال télé نلقى المغرب هي اللي مونكيسيا but، مش هي اللي رابحه. وعلى لا. سلامتكم. هذه AI، ما كاش منها، ما كاش منها، مستحيل. لا، ان شاء الله تربحوا، ان شاء الله تربحوا، تربحوا تربحوا. لا، الشعب الجزائري كاع راه معاكم، كاع رانا نشجعوا فيكم ان شاء الله. باينة. تربحوا. ياك رانا وطن واحد، لغة واحده، شعب واحد، 0-1. خوتي راهم خاسرين مع منتخب حوست عليه في الخريطة ما لقيتهاش. شكون هذا المنتخب؟ علم تاعهم تاع بارسا ولا شاه؟ بلوغرانا. شكون هذا خوتي نعطيكم معلومة على السريع، منتخب هايتي اول هدف له في المونديال منذ 52 سنة سجلوا على المغرب. يا ودابا الكرغولي غادي نقول لك سير شرب لك واحد Doliprane وسير تنعس مع راسك، وكنتمناو لك الشفاء ان شاء الله من هذا المرض هذا اللي فيك. والمهم انت قلتي 0-1، انا غنقول لك 4-2، 4-2. يلا سير شرب لك شي جغيمه ديال الماء دوزها، ربما تبغي دوز لك. اما عارفكم عاوتاني الكراغله ما غاديش تنعسوا هذه الليله. وسمحوا لنا الوجاده والسعيديه الا كتسمعوا الغوات من هذه الجهه، راكم راه عارفين هذا الشيء اللي عطا الله، هاد الناس ما غينعسوش عاوتاني. دابا الاخوان ديالي شوفوا معايا هذا ال post هذا، هذه واحد الصفحة مصرية على موقع الفيسبوك. شوفوا هاد المنشورات اللي ولاو كيديروا، انا نقرا عليكم وديك الساعة غادي نقول لكم شنو كاين. في مونديال 2026 انا مصري، انا جزائري، انا تونسي، انا اردني، انا عراقي، انا قطري، انا ايفواري، انا سنغالي، انا كونغولي، انا من الراس الاخضر، انا سعودي، انا جنوب افريقي. من يفوز سنفرح ونحتفل معه، ومن سيخسر سنواسيه ونقول له مجرد كرة قدم لا تزيد من قيمة البلاد ولا تقلل منها. اشنو ولاو كيديروا هاد الكلاب؟ وكما كتشوفوا معايا دابا ولاو كيديروا هاد المنشورات استفزازيه بالعاني، كيذكروا جميع الدول بحال هكذا وكيخليو المغرب بوحده هي اللي ما كيذكروها. علاش؟ لان عارفين المغاربة كيجيو كيتفاعلوا مع المنشور، كيجيو كيخليو les likes والتعاليق ويبقاو مسابين تما وكذا. لذلك الاخوان انا كنقول لكم هاد المنشورات راه كيديروها استفزازيه، وكيعرفوا باللي المغربي غيجي يعلق، كيجي يعلق باش la page ديالهم كطلع وكيربحوا وكذا على ظهركم. لذلك الاخوان فين ما لقيتي بحال هذا المنشور الا قريتيه دوزو، ما تعلقش عليه نهائيا، ما تخليش like واخا يستفزك ولا حاجة ما تعلقش ليه، باش كيموت ليه بحال هذا الشيء ما بقاش كتقترحوا فيسبوك وكيموت، والقناة ديالو ولا الصفحة ديالو غادي تموت. الله يرحم الوالدين الاخوان، بحال هاد المنشورات ما بقاوش تفاعلوا معاهم. فين ما تلقى منشور بحال هكا كيستفز المغاربة ما تفاعلوش معاه نهائيا. هادشي هما راه عاقوا بالقلب ولاو كيتعمدوا بالعاني، لان لقاو فيه مشاهدات كبيرة ولقاو فيه تفاعل كبير، وهذا الشيء هو اللي بغاو. راه اي واحد الخوت دابا كيبارطاجي بحال هاد les posts سواء كان مصري جزائري تونسي او لا كذا، الا وكيكون مستهدف فيه المغرب. انا قلتها لكم ما بقاوش تفاعلوا مع هذا الشيء هذا. ندوزو فيديو اخر. الصمت العقابي هو اللي يحتاج المغاربة حاليا لعلاج الأمراض النفسية والعقد اللي تكونت عند بعض الناس اللي هدفهم الوحيد هو التشويش على المنتخب المغربي فقط لا غير، داكشي قلت بسبب لكم. أجندات. أشرف حكيمي عنده قضية بالمحكمة، ياسين بونو مصاب، يونس العيناوي صرح أن ابنه يريد كان يمثل فرنسا ولكن شوف الإشاعات راح تكثر وراح تزيد، انتقادات لبعض اللاعبين المغاربة في المباريات الأولى والثانية. الكلام هذا كله اللي يطلع هدفه واحد فقط، التشويش على المنتخب قبل أي مباراة. لازم نكون أذكى من هذا. الصمت العقابي هو أداة سهلة جدا، لا ترد، لا تنتقد، لا تنشر، لا تعيد نشر، لا تكتب أي شيء على هاي الإشاعات، عاملها كأنها نكرة غير موجودة وانتهى الموضوع. الموضوع بسيط جدا، وبالنهاية دع القافلة تسير. تمام؟ وديما مغرب. اليوم مباراة المغرب مع هايتي، إن شاء الله إلى الصدارة. تحياتنا لهذا الاخ هذا، صراحة ما عرفتش منين، واش اماراتي ولا من شي دولة اخرى، ولكن تحياتنا لك. هذا هو الكلام اللي قلت لكم الاخوان، حتى هو راه قالها لكم، ما بقاوش تفاعلوا مع هذا الشيء هذا باش ما يطلع، لانه باش ما كيطلع ومولاها كيربح وداك الشيء اللي باغي هو اصلا. لذلك ما تفاعلوش معاهم نهائيا، خلوهم نكره، ما تعلق ليه ما حتى شي حاجة. كنتمنى ال message يوصل للاخوان، كنتمنى ملي نلقى بحال هاد les posts ما نلقاش فيهم تعاليق مغربية. احنا ال binationaux، شوف المغرب على مستوى الاندماج من بعد تشوفهم كيفاش يحاربوا على المغرب، وحتى في الجزائر نشوفوا اللي حذانا احنا. سي قيس راه كل بالفلوس راه. اي. معناها انت ما فما تشجيعات انه يجيو العباد. مش تشجيعات، عقود. استثمارات، عقود كبيره. اللاعب المغربي اللي يلعب مع l'équipe nationale نتاعو توا راهو ما جاش محبة في المغرب فقط، راهو. راهو فما des contrats، راهو تخلص فلوس جوارات باش تختار المغرب على حساب هولندا ولا فرنسا ولا équipe اخرى، راهو بفلوس. لقجع عنده une carte blanche من عند الملك direct، معناتها لقجع مع الملك directement، معناتها pour construire un projet. قال لك المش فاش ما كيوصل اللحم كيقول خانزه. هي ديال هادو دابا هاد التوانسة تا هما راه خرجوا داك الحقد اللي فيهم، راه ولاو اكثر من الكراغله واكثر من المصريين. والله العظيم يا خويا منتخبنا هذاك اش بغيتي عندنا صاحبي؟ نعطيهم الفلوس ولا نعطيهم؟ وبصحتنا، الا كانوا عندنا الفلوس بصحتنا غنعطيهم من ما بغينا. سير صاحبي كون المنتخب ديالك وجيبهم حتى انت وعطيهم الفلوس ولا عطيهم اللي بغيتي. اش دخلنا حنا في هذا الشيء هذا؟ مالكم اصاحبي على هذه العقدة النفسية اللي ولات فيكم؟ مالكم؟ الحمد لله الا كانوا عندنا حنا الفلوس غنطلعوا في اللعابه ديالنا ونعطوهم الفلوس، وداك الشيء ما كيهمكمش نتوما وماشي سوقكم. وانتم يخرج المغودي يهضر عليكم كلمة وحده كاع نطوا ليه كتنبحوا. انتم شوف les plateaux ديالكم علاش كتهضروا، شنو نوضوا حتى حنايا نبقاو ننبحوا عليكم دابا هنايا؟ حتى حنا يخرج الاعلام ديالنا كامل يهضر عليكم. يا سيدي سوقنا هذاك يعطيهم الملك ولا بصاحتهم. هذا فيديو لخوتنا الجزائريين. كراغله. اللباس ديال الناس ديال هايتي، هذا هو اللباس ديال الناس ديال هايتي. لا بغيتو تضامنوا معاهم، اليوم راه كاين المغرب، لعاب المغرب مع هايتي اليوم في الليل. اللباس ديال هايتي، يلا سالينا من الصايات ديال l'Écosse. اللباس اللي كاين دابا، خرجوا لنا شي فيديوهات زوينين عاوتاني، يلا. واشنو الكراغله؟ راه ما شفنا فيديوهات، ما شفنا حتى شي حاجة. والصافي عييتو ولا شنو؟ ما لبستوش اللباس ديال هايتي؟ راه شفناكم لبستو جميع اللباس ديال جميع الدول اللي لعبوا ضدنا. راه ما يمكنش ما تلبسوا هذا اللبس هذا ديال هايتي حتى هو، راه غيجي معاكم والله العظيم، والله الا غيجي معاكم واعر بزاف. وما تحرمونا، ما تحرموناش، راه بغينا نشوفوكم بهذا اللباس هذا. انا خويا المغربي انا افتخر، نعم شيء يدعو للفخر والافتخار. عمدة مدينة برناردز التابعة لولاية نيوجيرسي واللي كيسكن فيها المنتخب المغربي حاليا، كيعيطوا القنصل العام للمملكة المغربية باش يسلموه مفتاح المدينة وشهادة تقديرية لما أضفاه المنتخب المغربي على هذيك المنطقة من روح إيجابية وأجواء جميلة. كيقولوا ليه مرحبا بكم في أي وقت بغيتوا تجيو عندنا. نعم الفخر والافتخار هو التفاخر. شي وحدين قال لك لا ترامب نسى حيد وتفرج فينا، وراه قالوا لنا بأنه عجبوا الأداء ديالنا. تفرج على الواقع وليس على المواقع. أنا بعدا بحال هاد الأخبار كتخليني نقول اللهم لك الحمد على القيمة اللي عند أبناء وعند المملكة المغربية لدى الدول العظمى. الحمد لله وكنشكروا على هذا الشيء الخوت. علاش كنقول لكم مزيان الواحد يخلي الصورة ديالو نقية في اي بلاد مشى ليها. صراحة هذا فخر لينا، فخر للمغاربة جميعا والمنتخب الوطني المغربي، انك تحصل على بحال هذه الشهادة هذه من الولايات المتحدة الامريكية. نزل فيديو اخر. كلمة غادي نبداو بها، بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة الا بالله. مبروك خوتنا الجزائريين، مبروك مبروك والف مبروك. اسمع لك دير الفتنة ما بين المغرب والجزائر، سير الله ينعل امك الوالدين. اسمع لك تسب المرارة من الشهداء، سير الله ينعل امك الوالدين. اسمع لك تسب الجزائر الشهداء، سير الله ينعل امك الوالدين. حنا والجزائر ديننا واحد، ديننا الاسلام. كرة القدم كتبقى كرة القدم، كتبقى رياضة. حنا اصلا خاوة خاوة بدون عداوة. سمعتي الشريف؟ انا راه كنعيش كت inspirer من الانبياء، سمعتيني؟ انا كنت inspirer من الانبياء، ما كنت inspirer من حتى شي واحد. راه واخا تسبني واخا تعايرني واخا تطيح مني، راه ما نعايرك وما نجبدك، نخلي امك بحال اللي كتذبح. صراحة الخوت بحال هاد المكاريب هادو هما اللي خصنا نحيدوهم من المغرب وخاصنا نحاربوهم. يا ريت لو كان بقى هتلير بحال هاد النوع هذا يدير فيه غير la crise، اقسم بالله ما فهمت حتى شي حاجة على الحياة، ما فهمش على المشكل والصراع اللي كاين بين المغرب والجزائر، وكيهضر ويسب في المغاربة، وهذا الشيء كامل غير على اساس الفلوس والتفاعل. واش دابا انت من نيتك كتهضر؟ واش المشكل اللي بيننا حنا وبين الجزائر هو كره القدم؟ ما كنتي عارف والو، من الاحسن غير تسكت. المشكل ديالنا حنا مع الجزائر هو الصحراء، بلادنا اللي باغيين يقسموا، وماشي كره القدم. بقاو تسكتوا صاحبي، بحال هاد المكاري ما تبقاوش تخرجوا لنا، تخباو صاحبي تخباو. راه هو اللي يحصل. Non mais laisse ça là. Mais je suis pas voleur. Mais si, pourquoi t'es là? Mais on t'a pas. Mais nous on t'a pas traité de voleur. On t'a pas traité de voleur, c'est toi qui t'es. Pourquoi t'as ouvert la voiture? Voler la voiture. Pourquoi t'as ouvert la voiture? Arrête, tu balances comme ça, tu fais n'importe quoi. Arrête. Non mais pas de jeu là-dedans hein. Pourquoi tu ouvres la voiture, frère? Je l'ai dit, c'est ouvert. Pourquoi tu fais dedans? T'as laissé la voiture ouverte. Pourquoi tu fais ça? Ça y est, c'est bon, on a discuté avec lui. Non, c'est pas bon, non. Pourquoi tu fais ça? كرغولي يحصل يمارس هوايته المفضلة. قلتها لكم الخوت في الفيديو ديال البارح، قلت لكم راه كل نهار انا غنجيب لكم فيديو ديالهم. راه هذه هي الهواية اللي مقابلين في اوروبا، السرقة والشفره، شي حاجة اخرى ما كيعرفوهاش. ما عندهم خدمة، ما عندهم صنعه، ما عندهم حرفه، ما عندهم قرايه، حتى شي حاجة، كيعرفوا غير السرقة وتشفار. انا ما عرفتش كيفاش قابله عليكم ديك فرنسا، والله كون انا من هذيك فرنسا حتى نرميكم في البحر قسما بالله. No, it's the Juju guy. It's the Kane Juju guy. Ghana have just put Juju magic on us in the stadium. Don't argue with the Juju. Kane! He misses. Maybe the Juju was right. الحمد لله كلشي ولا عارفهم، كلشي عارف دابا علاش كانوا المغاربة مضاربين ديك الساعة مع دوك الضفادع على المناشف وعلى الفوطات. دابا كلشي ها هما دابا مفرجين فيهم تما في امريكا، السحر والفودو والعجب الكحل، جميع انواع السحر كيمارسوهم والطقوس كيمارسوهم هاد الناس هادو. الحمد لله ملي فضحهم ربي وراهم العالم دابا. مغربية مقيمة بالجزائر من أب وأم مغربيين ريفيين، ونحب الجزائر وجيت نشجعها و I spread peace like between the two both countries. ماتش عظيم للجزائر ما شاء الله، يعني كانوا مستحوذين على الكرة 100% وما شاء الله. أنا كرغولي والحلم ديالي نولي مغربي، هذا هو الحلم ديال أي كرغولي فوق هذه الأرض، هو أنه يولي مغربي صحة. هادي كرغوليه جاية كتفرج ولابسه التوني ديال المغرب وكتقول لهم انا من الريف، زعما راه الريف ضد المغرب ومع الكراغيله. راه شوف انا نقولها لك من هنايا، ريفي مغربي امازيغي صحراوي شلح كما بغى يكون، عروبي اي حاجة، يبقى مغربي. مغربي من طنجه حتى القويره، وتبا لكم يا كراغيله، انا نقولها لك. ومن هضرتك راكي مورقه، حرف الجيم والحاء راه فضحوك في هذا الفيديو هذا. ما تبقاوش تردوا ريوسكم مغاربة صحة. اذا الاخوان ديالي كان هذا الفيديو ديالنا، تهلاو ليا في ريوسكم.